السلام عليكم المشاهدين العزاز، تحياتي لكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصيام وكي تدوزتوا النهار؟ ونتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيده. شكرا لكم والتعاليق الزوينة ديالكم والبصيمه ديالكم وكل شيء تديروا علينا، شكرا لكم. اليوم غنقول لكم على اش غنسميها، كثروا عليك السميات، ها قميجوها، مسيكاها، شاماتها، ها ها ما نعرفش شنو نقول لك. المهم جميع الصفات فيك. جا وجاب، جا وجا وجا شاعل وجا باقي تيعطي الوصال وتيعاير لها وتيجد ليها على من هادشي كله. وقال لك جايب معاه الجديد وجايب ولقى على عالي وغيحط لينا. واش غيحط لينا؟ ما عرفنا والو شنو غيحط، حيت هو حياته كلها من اللي بدا في هذا اليوتيوب هو دابا يحط لنا الجديد. نتمناو هذا الجديد تحطوا لينا وتحط لنا الدلائل وهذا البرهان عندك تحطهم ضدك. قال لك مشى غبا ولقى عباد الله تيسولوا فيه تحشوك. الله ودي اش غنقول لك، انا تنطلب لك الهداية من عند الله، حيت جاعر بزاف وتتعدى بزاف وتعديت على وصال بزاف بزاف، وربي غاي اش غنقول لك، ربي اللي غينتقم منك. يعني حيت ديك السيدة ما تتوصلكش وما تتجبدكش نهائيا في الفيديوهات ديالها، ما تتوصلكش. تيدوزو سبحان الله، هما تيدوزو الفيديو ضاحكين لاعبين، تيدوزو الفيديو فيه الكوميديا، يعني حنا تنتفرجوا وحنا تنضحكوا. علي ووصال ومحمد الازرق والمجموعة ديالهم ما شاء الله عليهم، عكسكم نتوما اللي حتى اللي تفرج فيكم لا انت ولا الاخت ديالك. يعني الاعصاب تتنوضوا في الاعصاب. هي تدير الروتين ديالها وهي مزيره وهي مشكودره وهي معصبة بوحدها وهي بزاف الحوايج، يعني فرق كبير. ولكن وصال وعلي وبنياته ولا محمد الازرق ولا البنيته ديال فاطمة ما شاء الله عليهم، انت تتفرج ما يكون صبت ما يتسالاش الفيديو، يعني عايش معاهم، يعني تتفرج وتضحك ما شاء الله عليهم. روتين عندهم زوين ورائع، وما شاء الله على البنيته الصغيرة ديال علي دي مروه تبارك الله عليها، دايرة خلقه واحد الكوميديا عندهم تمايا. ولكن نتوما الله يحفظ مع الله يستر، يعني الا جيت يتفرج لك بنادم غيبقى معصب الصراحة، من الاحسن ما يتفرجلكش. قال لك شكون واش بعدا اصلا علي تيدير عليك فيديوهات ولا تيجبدك ولا تيهضرك اللي تتقول بغاك تشد واخا غير 24 ساعة. نقول لك واحد الهضرة دابا ربي يشد فيك الحق، حيت ديك الانسانة تتعدى عليها بزاف بزاف بزاف، يعني كيما راك دابا ما تتسميهاش وتتقول لها داير لها واحد اللقب اللي تتقول لها يزا المحروقه ما تتخلي ليهاش، يعني ما يمكنش يشدوك بهذه الطريقة، يعني غينوضوا يدعيوك وغتشد. ولكن دابا امثل ديالها دابا يشد فيك، حيت هاد العواشر تتعدى بزاف. ديك الانسانة ما تتجبدكش نهائيا، غادية مع الحياة ديالها ما تتجبدكش. ولكن انت العكس، انت ضربت فيها، ضربت في عائلتها، ضربت في عالي، في عائلته، في كل شيء، في المنتقدين. انا مهم انت تدير الكاميرا قدامك وتجدر وتعطي التصيله والفصيله. اللي بغيت نقول لك تتقول الحبس، ربما الحبس احسن منك في ديك البلاصة فاش راك الحبس، راك يمكن تشوف الناس، غتبقى تخرج وتشوف الناس وتشوف هذا نوبه شكل من هنا ونوبه شكل من هنا. ولكن انت دابا راك في اكثر من الحبس، يعني راك سد عليك ديك الدار ديال النساب وتتبقى جالس عطيها النعاس وتنوض دير فيديو ولا live. وهاد اليومين ولا 3 ايام اللي غترت انا بالنسبة لي بعدا ما مسوقه لكش، غتر ولا جلس تهنى منك اليوتيوب شوية من المعيور. اللي غترت ربما شوف فين غترت، شي ماكيده مدبرها على راسك، يعني راك انت ما تتغتر غير الا غترت على شي حاجة. وديك الاخرى اللي جات اللي تتشجعك وتشجعها، ديك حميقه اللي تتقول لك تضحك على زعما راه المنتقدين تيقولوا مشى غبر دار تشد في الحبس دار، وهي عارفه، هي خلاص الناطق الرسمي ديالكم عارفه كل شيء. يعني تتقول لك هذا، انا تنقول لك انت التقي اللي خلقك، انا نقول لك هادو العواشر وهادو، يعني تتزيدي زعما تشجعي على شي حاجة السيه والمعصية. حيت نشوفوا حنا هاد وصال شنو دارت لك، شنو دارت لك، ما تتجبدكش نهائيا، ما تتعاطى معاك. اش من دليل تحطي لينا بان هي تتعطي تقول لك جاوبوا ولا ديروا، هي بعيدة على كل بعد. ولكن انت تتقلبي عليها بزاف، يعني تتجبديها ما تتبان لك في هذه الحياه، ربما في هذا اليوتيوب غير وصال وعلي. يعني باش تهضري على شي موضوع او تنتقدي شي حاجه، واخا تنتقديهم هما يا ريت، ماشي مشكل تنتقديهم، ولكن تنتقديهم بالطريقة ديال الانتقاد، ماشي شنو ماشي بديك الحرقة وديك المعيور وتضربي في البنات اللي صغار وتضربي فيها وتضربي في كل شيء. هادشي كثر من القياس. انا تنشوف كنتي كثر كثر كثر، يعني ما كان غير عليوه ازا النصاب داير الفاعل. انت بعدا تهضر تهضر تكون نصاب، ها رانا شي دليل باش هو نصاب. اسيدي بينا شي دليل باش هو نصاب. قالك دير ما ضرب جارك ولا حول باب دارك، دير بحالو. هضرت عليه دابا، دير بحالو، دير دير نشوفو صورنا حتى نتايا، ماشي تدير غير كاميرا قدامك وتبقى تهضر تهضر تهضر. راك راجل وعري على دراعك، صورنا. الا ما قدرش اسيدي على 100 قفة ديرنا غير واحد 10 القفاف، راه دوك بني احمد كاين الناس اللي مساكن ببساطة، ودير الخير شويه. تضرب وتعاير في هذا، لا في محمد الازرق ولا في كريم الجماعه. والله الا احسن منك، رجوله عليك. ولا الدراري شوية ما شاء الله عليهم، وتحياتي ليهم من القلب. والله الا رجال عليك، هما ما تيتعاطاوش مع العيالات، لا هذاك لا الدراري شوية ولا حتى شي واحد ما تيتعاطاو مع العيالات الا نتايا. نتايا يعني ما عندك شغل، ما تتعاطى غير مع العيالات، اعطيني نعطيك اعطيني نعطيك، وتزيد تدخل معاهم عالي عالي، حيت عارفتو ما يجاوبكش، هو راجل عليك وما غيجاوبك لا اليوم ولا غدا. لهذا تنقول لك الطاقة اللي خلقك والعواشر هادي، وبنادم حتى الا بغى ينتقد تينتقد باحترام، ماشي بالسب وبالمعيور وبالزه المحروقه. باش ما كان احسن من هذيك اللي عندك. ما تنبغيش نعاير، ما تنبغيش نقف زعما نضرب في الاعراض، ولكن والله الا احسن من هذيك اللي عندك. النور والسر عاطي ربي لديك المراة، ولكن انت اللي الانسان اللي تيكرهك راه تيكرهك. هذيك الانسانة تتكرهها حيت حسن منكم، وربي عطاها وعاون راجلها وعطاهم ما شاء الله عليهم. طلب ربي كيما عطاهم يعطيك، ماشي داك الكره وداك الحسد. وزيدون هي راها ولا هي العالي راه عاونوكم الصراحه، وقفوا معاكم حتى وكبرتوا القناة ديالكم، حتى درتوا لا انت ولا اختك، ولكن نتوما نكارين الخير. يدير معكم بنادم حتى يعيا ونكرتوه، عضيتوا اليد اللي تمدات ليكم. يعني تنشوف انا اليد اللي تمدات لا لاختك ولا ليك، وخرجت على اختك وعلى راجل اختك، يعني اليد اللي تمدات لكم عضيتوها. هادشي اللي كاين المشاهدين العزاز، وتحياتي لكم وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. قال لك جا وجاب الجديد، اجا شنو جبت. يلا المشاهدين، بسلامه عليكم.